ولما يئس ملك الروم ومن معه بمناظرة قاضي المسلمين أبي بكر الباقلاني، أرادوا إغضابه والنيل منه، فذكروا زوجة نبينا صلى الله عليه وسلم بسوء. فماذا كان رد الباقلاني وكيف أجاب؟ تفضل يا قاضي المسلمين، ما اعتدنا أن تتأخر علينا لحظة عن موعدك، فما أخرك؟ كان الموعد بعد صلاة العصر كما اتفقنا يا ملك الروم، وقد حضرت ما إن انتهيت من الصلاة. لم أتصور أن ألتقي بمن يقدم أي موعد عن موعدي. الصلاة عندنا يا ملك الروم كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، وقول الله أكبر في الأذان عندنا يذكرك بأنه سبحانه وتعالى أكبر من كل شيء. لا عليك يا قاضي المسلمين، فلا أريد تعطيل الحديث أكثر من ذلك. لدى هذا القس سؤال نريد منك الجواب. تفضل اطرح مسألتك أيها القس. أخبرني يا أيها القاضي، ما فعلت زوجة نبيكم، وما كان من أمرها بما رميت به من الإفك؟ عندما عجز المنافقون عن النيل من محمد عليه الصلاة والسلام، أرادوا طعنه في ظهره، فتكلموا بحق زوجته ما تكلموا، وخاض معهم من خاض دون علم، وقد برأها ربنا من فوق 7 سماوات، وبين لهم عظيم قولهم، وفضح المنافقين وأخزاهم. نعم، من يصدق بكتابكم القرآن سيصدق هذه الرواية، ولكننا نريد برهانا ماديا بعيدا عن القرآن، فلو كنا مؤمنين به ما دارت بيننا هذه المناظرات من البداية. يا هذا، ألا تعلم أنني قبل أن أكون عالما من علماء المسلمين فأنا أيضا قاض؟ فتعال أعلمك قاعدة ذهبية لعلها تنفعك يوما ما. تقول القاعدة: إن البينة على من ادعى، أي أنت المطالب بالدليل لا أنا. أما الدليل فليس عندي، فهذا أمر حدث على أرضكم، وإنما أنقل لك كلاما ردده بعضكم. دعني أقرب لك الأمر. ألم يقل اليهود في مريم ما قالوا فيها بعدما أتت بعيسى تحمله؟ ألم يقل بعضهم لقد جئت شيئا فريا؟ ألا تعلم أن بعضهم ما زال يردد هذا البهتان العظيم؟ بلى، ما زالوا يرددونه إلى اليوم. حسنا، فهما امرأتان في التاريخ، امرأة لم تتزوج وهي مريم ومع ذلك أنجبت ولدا، وامرأة تزوجت وهي عائشة ومع ذلك لم تنجب ولدا. فإن تطرق في الذهن الفاسد احتمال ريبة فهو إلى الأولى أسرع، وهما بحمد الله منزهتان مبرأتان من السماء، ولكنكم أنتم اتهمتم التي تزوجت ولم تنجب، ونحن برأنا التي لم تتزوج وأنجبت ولدا. أيها القس، هل لديك رد على هذا الجواب؟ الحقيقة أن وقت المناظرة قد انتهى، وغدا مناظرة أخرى. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم، بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.